السلام عليكم، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. انا عايزه اكلمكم النهارده عن شويه حاجات، حوالي 6 حاجات ساعدوني ان انا اصدق ان انا ممكن اخف من الاكتئاب، وخلوني ان انا اكون احسن كتير جدا، ونفسي يكون احسن. لان مريض الاكتئاب على فكره ما بيعرفش يتنفس كويس، وبدات ان انا ارجع احس الحاجات بتاعت البني ادمين دي، اللي هو ايه، زعلان، مبسوط، ترقب، الحاجات اللي بيحسوها الناس الطبيعيين دول. بدأت ترجع تشتغل عندي تاني بعد ما كانت عطلانة. هكلمكم عن الحاجات دي بترتيب الأحداث مش بترتيب أهميتها. أوكي، أول حاجة خلتني أحس إن في أمل حصلت معايا كانت حاجة غريبة جدا، هي إن أنا طلبت أوردر من شي إن. مش لازم طبعا شي إن، مش لازم، يعني الفكرة نفسها إن أنا لقيت نفسي مستنية الأوردر يجي. مستنية دي ما كانتش بتحصل، كان بقالي كتير قوي ما استنيتش أي حاجة تحصل. النهارده زي بكره زي بعد بكره، وعندي يقين ان مفيش حاجه بتحصل. انا مستنيه ايه؟ مفيش اي حاجه بتحصل. فاحساسي ان انا مستنيه اوردر وهتبسط لما يجي، ده اداني اشاره ان الحاجات دي ممكن تشتغل عندي تاني. ماشي. ودي اول حاجه حصلت معايا. تاني حاجه، انا اترفضت في انترفيو. انا قاعده في البيت ما بشتغلش بقالي سنين طويله، وانا بالنسبه لي الموضوع ده كان شويه صعب لان انا مش متعوده عليه. فده اثر على نفسيتي جامد. وشيماء صديقتي بعتت لي، قالت لي ده في CNN عايزه ناس ويدخلي قدمي. فانا دخلت قدمت وحددوا لي ميعاد وعملت الانترفيو، وما عبرونيش بعدها. معرفش ده اسمه ايه، وده غريب شويه. الناس هنا في الامارات بتحترم كل الناس. يعني حتى لو هي رفضتك هتبعت لك رساله تقول لك شوف حالك، احنا رفضناك، ما تستناش، ما تحطش امل، لا، ظبط نفسك اكتر من كده وتعالى تاني وان شاء الله ينفع نقابلك. لكن ما بيسيبوكش كده. بس رغم ان انا اترفضت، ولكن حسيت ان في امل ان الحياه يرجع فيها حاجه جديده، يحصل فيها حاجه جديده حتى لو انا اترفضت. انا زعلت ان انا اترفضت، بس احساس الترقب ان انا مستنياهم برضو يردوا، ان ممكن حاجه كبيره تتغير في حياتي، ده كله انا يا جماعه كنت نسيت الاحاسيس دي اصلا. يعني انا كنت نسيت اصلا الحاجات دي بتبقى عامله ازاي. تمام. دي تاني حاجه غريبه حصلت معايا، ولاحظت ان هي ادتني امل حتى لو راح تاني، بس حسيت يعني الاحساس اشتغل يا جماعه. تالت حاجه بقى يا جماعه متعلقه بالدين. يعني دايما لما حد يقول لك انا عندي اكتئاب، طول ما انت راضي تقول له قرب من ربنا، صلي، مش عارف اعمل ايه، اعملي ايه الكلام ده. المريض يا جماعه بالاكتئاب اصلا ما بيبقاش عارف يركز لا في صلاه ولا في غيره، ولا عارف يجمع كده اي حاجه خالص، ما بيبقاش عارف يعبد ربنا صح. الدماغ متفيرسه، فالموضوع ما بيبقاش زي ما الناس متخيله. اوكي، يعني انا مثلا كل ما كنت اجي اصلي كانت تهاجمني افكار عنيفه جدا. فانا بيحصل لي تشتت وقت اول ما اجي اقف اصلي. ابقى مثلا عايزه بدل ما انزل اسجد او نازله ابقى عايزه ما بنفذش. الخبر الحلو ان الافكار المعفنه اللي بتجيلنا دي ما بتتنفذش عادي. يعني ممكن يجيلك فكره وحشه لكن انت ما تنفذهاش. مش لازم تجيلك فكره ان انت تروح تعمل حاجه في نفسك هتعملها، لا عادي هتقدر تسيطر على الموضوع. مش دايما يعني، لا عادي ممكن تسيطر على الموضوع. فانا كانت بتجيلي الافكار دي اول ما اجي ابدا صلاه، تجيلي افكار ان انا عايزه اذي نفسي حالا، اقعد افكر بقى الحاجات دي تشتغل في دماغي. نسيت اوضح لكم في اول الفيديو ان الاكتئاب، ان المرض ده بيبقى عباره عن اشخاص جوه دماغك بتعمل دوشه في حياتك، بتعطلك وتقعدك مكانك، تقعدوا تتخانقوا مع بعض. ده مش مجازي، مش مجازي فعلا. في يعني اصوات بتبقى جوه الدماغ عمالين يتخانقوا مع بعض وبيهزقوك انت، يعني عمالين يقللوا منك انت. لدرجه والله انا اوقات كنت بضحك على اللي بيتقال جوه دماغي، يعني ايه ده. وكلها اصوات كدابه، وكلها كلام، كلها بتقول لك كلام كداب عكس قناعاتك وعكس وعيك ما بيقولك. يعني ممكن تكون لسه داعي ربنا مثلا بحاجه وحققها لك، او حاجه حصلت قدامك خلتك ايقنت ان في ربنا، ان ربنا موجود، وتلاقي الصوت اللي شغال في دماغك عباره عن هو ربنا سايبك ليه كده لوحدك؟ هو ربنا فين؟ ربنا فين من اللي بيحصل ده؟ يعني الصوت بيبقى شغال بحاجه وانت وعيك متاكد ومدرك حاجه تانية خالص. فهي الاصوات دي بتبقى كدابه. تمام. الاصوات دي بتبقى كدابه، وهدفها هدفها تحاول تقعدك وتجيبك ورا كده. فالاكتئاب بيعطل قوي بسبب الموضوع ده. واللي بتعمله ادويه الاكتئاب ان هي بتحاول تهدي الاصوات دي، ولا بتعمل اي حاجه. المهم، انا كنت بتكلم في ايه؟ انا كنت بقول لكم على الصلاه.
ما كنتش بعرف اركز في الصلاه خالص. بس اللي خلاني ان انا افضل اصلي مش ان انا كنت عارفه اصلي او حاجه، لا، ان انا خفت اخسر العاده دي، ولو حصل معجزه وخفيت ارجع اصلي تاني ما اعرفش، لان صعب البني ادم يبقى شحط كده ويرجع يتعود على حاجه من اول وجديد. اكتساب العادات بيكون اصعب كل ما بتكبر في السن، يعني زي ما انتم عارفين. فانا خفت ان انا اخسر العاده دي، فاستمريت في تأدية الصلاه، لكن ما كنتش بعرف اصلي من الافكار اللي بتمسك دماغي اول ما اقف على السجاده دي. والله كان فعلا خارج سيطرتي، وغالبا ربنا ما كانش بيقبل الصلاه دي، يعني الله اعلم عن سيطرتي يعني. لحد ما بدات احفظ قران جزء صغير كل يوم. طبعا التركيز بيكون صفر، فانا كنت باخد وقت طويل قوي في ان انا احفظ مثلا نص صفحه كل يوم. وكان بنت خالتي هند، الله يكرمها، عملت لي منشن على فيديو للشيخ يسري جبر، كان بيقول مش هتعرف تركز في حفظ القرآن غير لو صليت بيه. ولو عايز تفسر انت ومش مش واثق في الشيوخ، فسر انت بس احفظ القرآن واقرا كل التفاسير وادرس لغة عربية. ما تبقاش انت مش عارف اللغة العربية والنحو بتكتب غلط ورايح تفسر القرآن على مزاجك. شيوخ، فانا قلت والله كلامك منطقي، فقلت والله كلامه منطقي، نبدا نحفظ قران، ما احنا كده كده قاعدين ملناش لازمه وما بنعملش حاجه، خلينا نعمل حاجه. ما كنتش مدركه ابدا ابدا ان حفظ القران يعني عباده حلوه قوي كده. انا كنت من الناس اللي بتقول المهم نفهمه، المهم نعمل بيه بس، لكن حفظ القران في حد ذاته لا، حلو حلو جدا. يعني مثلا دي ساعدتني في حاجتين. اول حاجه ان انا كنت بصلي بالجزء اللي انا حفظت بيه في الخمس صلوات، وانا بصلي بقى ايه، اقعد اركز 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 ان انا ما اغلطش في الجزء اللي انا حفظته. بعد ما اخلص صلاه اكتشف ان انا عرفت اصلي وركزت في الصلاه. يا عبد الصمد، ما حصلتش بقالها كتير، ما حصلتش بقالها كتير ان انا اعرف اصلي، ان انا اعرف اركز في الصلاه وما تجيليش الافكار دي في الصلاه. تمام. فدي اول حاجه نفعتني فيها، وقفتها بشكل كبير جدا، وقفتها الحمد لله. تاني حاجة بقى نفعني فيها جدا هي انه كان بيحميني من الافكار السلبية البشعة اللي كانت بتيجي كل يوم بالليل. تلاقي الافكار دي عبارة عن ايه، انت مالكيش لازمة، النهارده زي امبارح، زي اول امبارح، زي بكره، زي بعد بكره، كل الايام شبه بعض، وانت عمرك بيضيع، وانت فاشله، وانت ما بتعمليش حاجه في حياتك. الافكار دي كلها لما كانت بتجيلي كنت الاقي اللي يرد عليها، هم قاعدين بقى جوه بيتكلموا، كنت الاقي اللي يرد عليها ويقول لا يا بسمة، انت حفظتي النهارده نص صفحه من القران، انت النهارده احسن من امبارح، انت النهارده عملتي حاجه عظيمه. فكنت بلاقي اللي يدافع عني جوه. فدي كانت قصاد دي، فالدنيا بدات تظبط واحده واحده، الافكار دي بدات تقل واحده واحده. تمام. الموضوع ده كان مهم قوي، يعني دول كانت حاجتين مزعجين جدا بالنسبه لي، كانت الموضوع ده بيقف لهم. تمام. تالت حاجة ساعدتني، أو رابع حاجة مش فاكرة، ساعدتني إن أنا أوقف الأفكار السلبية والخناقات اللي بتحصل جوه دماغ البني آدم المكتئب ده، هي سماع الأغاني. هو أنا أصلا ما بسمعش أغاني، يعني أنا ما بحبهاش، ما بسمعش أغاني. لكن بدأت إن أنا أشغل الأغاني بصوت عالي علشان تغطي على الأفكار اللي جوه دماغي. أنا نسيت أوضح لكم برضو في أول الفيديو إن سبب الخناقة اللي بتحصل جوه الدماغ دي هي تجاهلك المستمر او التعامل الخاطئ او الاستجابه الخاطئه للمشاعر السلبيه اللي بتهجم عليك. يعني لما مثلا كان كريم اسماعيل برضو قالها في مثل قبل كده، كان بيقول يعني مثلا زي ما يكون حد بيقول لك انا جعان، تقول له طب اشرب كوبايه الميه دي. انا جعان، طب تعالى نتمشى على البحر شويه. يا عم انا جعان، طب تعالى نتفرج على فيلم كوميدي هيعجبك قوي. بقول لك جعان، ويبدا يصرخ ويبدا بقى ايه، يعني يصرخ ويشتمك، وانت ما انت تتعامل غلط. هو تعاملنا مع المشاعر السلبيه، لما تكون حاسس بالحزن وتتعامل مع المشاعر دي غلط، المشاعر دي جايه تقول لك حاجه معينه، لو ما عملتهاش هتقعد تصرخ لك كده. لو لما تمر باحساس انك انت تحس بالوحده وما تعرفش تتعامل مع الاحساس ده صح، لما تحس بقله التقدير، لما تحس بعدم الثقه بالنفس، لما تحس بالخذلان، لما تحس الحاجات دي كلها يا جماعه، الحاجات دي كلها ليها طريقه معينه جايه تقول لك رساله، وانت لازم تتعامل معاها صح. يا اما هتقعد تصرخ ومش هتعرف تتخلص منها. ومنها مشاعر الغضب على فكره، والناس اللي بتكتم غضبها لفتره طويله، وشوفوا ايه اللي بيحصل في صحتها دي. انا عملت لكم سلسله ازاي تتعاملوا مع المشاعر السلبيه، شوفوها على الصفحه، من اول الحاجات اللي انا نشرتها على الصفحه يعني، لكن اليوتيوب في النص كده في قائمه احنا والناس، او احنا والحاجات، انما ما فاكره هحط لكم اللينك. المهم، فالخناقه اللي حاصله دي كانت بتقف اول ما اشغل الاغاني بصوت عالي.
ملوش اغاني لتامر عاشور واغاني من اللي هي بتخلي البني ادم المبسوط مكتئب. مش دي هتشغلوا اغاني اللي هي سريعه، لان غالبا مريض الاكتئاب بيبقى بطيء قوي، يعني ايدك منه والامر بطيء جدا. فانتوا شغلوا له اغاني، او انت يعني شغل اغاني حماسيه. انا شخصيا كنت بشغل ويجز ان افهم كلمه، والله ولا فهمت ولا اي كلمه، غير يعني الاغاني اللي هو بيغنيها بالراحه بالراحه كده. فان انا اقعد اركز هو بيقول ايه، ده كان بيشتت تفكيري عن الافكار السلبيه اللي كانت تفضل شغاله 24 ساعه. يا جماعه الموضوع مزعج جدا. فلما الاغاني دي كانت تشتغل، خصوصا تحديدا الاغاني اللي انا ما كنتش ببقى فاهمه منها حاجه، ده كان بيساعد ان انا الافكار دي تقف. تمام، فجربوها، هتساعد في تشتيت الافكار اللي بتمسك الدماغ دي. اوكي، وخصوصا لو بتغسلي مواعين، لو بتروقي، دي هتساعدك كويس جدا يعني، لان وقت غسيل المواعين ده اكتر وقت بتهاجمي فيه افكار. ماشي. حاجه كمان، لاحظت ان الافكار دي بتقف لما انا بعملها. رحت البحر وانا ما بعرفش اعوم، كنت بعوم عوم ضفدعي، مش عوم كده، بيبقى عوم ضفدعه كده بس على الشاطئ يعني. المهم كنت حريصه ان الميه المالحه تغطي من اول راسي لرجلي، لان انا عارفه تاثير الميه المالحه كويس جدا على الجسم وعلى النفسيه. فانا لاحظت ان اليوم اللي انا رحت فيه البحر ده، طول اليوم مفيش اي افكار جت في دماغي خالص، وكانت دماغي ساكته. لاحظت الكلام ده لما روحت البيت، عشان الافكار بدات تشتغل تاني. انت كنت فين يعني، ركزت بقى. ايه بقى يا جماعه، على فكره البحر غير البسين. اوكي، هي المايه جميله وصوت المايه جميل، معلش على الجعير لو انتوا سامعين الجعير ده يعني. بس البحر حاجه والبسين حاجه. يا جماعه البسين ده حاجه مقرفه والله. انا الصراحه بقيت اقرف من البسين. لو ما كانش بسين خاص بلاش، احسن هيجيب امراض مش ناقصين، مش هيبقى اكتئاب وحاجات تانية. المهم، فحاولوا ان انتوا تروحوا البحر بتاع كل الناس وموجود لكل الناس ومش بفلوس. روحوا وخلوا الميه المالحه كده ايه تغسلكم، خلوا الميه المالحه كده يعني ايه خدوا غطس. اوكي، مهمه قوي برضو بدات اعملها. صراحه هي حاجه تكسف ان انا ما كنتش اعرف السيره، ما كنتش قريت في السيره ولا كنت سمعتها. وكل معلوماتي عن الرسول عليه الصلاه والسلام لنا في المدرسه في ابتدائي. وكان جوايا غضب بصراحه لما الاقي بقف يطلع يقول لك انا هتجوز التانية والتالتة والرابعة، هو اصلا يعني مش عارف يكفي بيته الاولاني، ويقول لك ده الشرع ما الرسول اتجوز كذا وكذا وكذا. ما كنتش ببقى عارفه ارد لان انا جاهله، انا عارفه ان انا جاهله. بس كان بيبقى جوايا غضب من حته، طب ما ربنا عارف ان هيطلع لنا البقوفه دي. هو جمع بقف يا جماعه؟ بقف بقوفه ولا ايه؟ المهم هيطلع لنا شويه الخرنجات دول يقولوا لا ما انتوا رسولكم اتجوز كذا فانا هتجوز. طب ليه ما قفلش الباب؟ فانا ما كنتش فاهمه بصراحه، بس كنت ساكته لان انا فاهمه ان الغضب ده نابع عن جهل. تمام. فلما بقى قريت السيره او سمعتها من كوثر سند على اليوتيوب، بصراحه بصراحه انا حسيت كاني ما كنتش مسلمه. انا مش فاهمه يعني ايه بني ادم مسلم او بني ادمه مسلمه ما تكونش تعرف سيره الرسول عليه الصلاه والسلام. اولا اي مصيبه، اي هم راكبك دلوقتي، اي حاجه حصلت معاك حصلت مع الرسول باضعافها. اتكلموا في عرضه، اتكلموا في عرضه. ابنه مات، ده مراره اليتم، ده مراره فقدان الضنا، كل حاجه سيئه ومصايب من اللي هي بتكوم البني ادم دي كلها حصلت معاه. وكان بيقوم تاني يوم الصبح يكمل الرساله بتاعته. فانتوا هتستمدوا حاجات حلوه قوي من الرساله دي. انتوا هتستمدوا حاجات حلوه قوي لو انتوا سمعتوا السيره، حتى لو اللي بيسمعني، حتى لو انت مسيحي، او حتى لو انتوا مش مسلمين او مش مؤمنين ان ده عليه الصلاه والسلام رسول. فهو شخصيه قياديه عظيمه فكل الناس، يعني شخصيه مؤثره لسه لحد النهارده بيتكلموا عنه. فالسيره نفسها بغض النظر حتى لو انت مش مسلم هتديلك الهامات، هتديلك الهام وقوه في حاجات كتيره جدا. شوف هو كان بيتصرف ازاي، عرف يعدي اللي عدى بيه ده كله ازاي، ومحافظ على نفسه وما اكتئبش. ازاي ما اكتئبش ما اعرفش. قوه نفسيه رهيبه يعني، شخصيه فعلا هتفيدكم لو سمعتوا السيره. ده بالنسبه لغير المسلمين، لكن المسلمين انتوا لازم تسمعوا السيره لانها مهمه جدا بجد. انا اكتشفت كاني استغفر الله العظيم كاني ما كنتش مسلمه بالظبط. الحمد لله الحمد لله ان ده حصل يعني. فهي ساعدتني جدا ان انا اقول دي يتقام منها، دي كلها كلام فاضي، ده الحمد لله، ده في يعني في اللي عدى باكتر من كده وقام يعني. ونبطل دلع يعني، الكلام ده كنت بقوله لنفسي. الحمد لله كانت بتصبر يعني. ايه كمان بقى؟
طيب هيجي بقى ايه في دماغكم، يعني انت كل ده طيب ما رحتيش لدكتور نفسي؟ رحت لدكتوره نفسيه وطلعت متخلفه عقليا. وخلوا بالكم يا جماعه قبل ما تروحوا للدكتور اسالوا عليه، ممكن يكون من اللي بيخلي الناس تنتحر. يعني اكرم حسني كانوا جايبينه في مسلسل مش عارف رايح المدام ولا ايه، كانوا جايبينه بيهزر يعني وبيخلي المرضى ينتحروا. لا، في منهم كتير موجودين حقيقيين. حتى الله يرحمه اللي انتحر ده في اسكندريه، الله يرحمه انا مش فاكره اسمه، اللي كان شغال في الفضاء وحذر من دكاتره معينين في اسكندريه هم اللي خلوه ينتحر. الدكاتره النفسيين هم اللي خلوه ينتحر. بس بعد كده رحت لدكتور تاني كويس، ولكن كتب لي طبعا عن ما دكتور في الاول في الاخر دارس ادويه، كل ما اقول له حاجه يكتب لي دواء، كل ما اقول له حاجه يكتب لي دواء. اخر استقريت على دواء يعني ما بيخليش فيه احساس قيء ولا حاجه. بس للاسف تخني جامد، تخنت بتاع 8 9 كيلو وما خدتش بالي. لان يا جماعه بنات على فكره الفساتين ما بتبينش، لو انت تخنتي لك هتاخدي بالك لما تخني لك 10 كيلو كده، لو انت بتلبسي فساتين انك انت تخنتي. فانا خدت بالي متاخر ومش عارفه هعمل ايه في المصيبه دي، فطبعا وقفت الدواء بس مش مع نفسي، اتصلت بيه وقلت له لو سمحت وقف لي الدواء، وانا مأكده عليك ما يتخنش، مأكده عليك ما يتخنش يا دكتور. وليه كده يا دكتور؟ يقول لي يا بسمه انت اللي بتاكلي كتير، يا بسمه انت مش عارف ايه، امنعيهم ان هم يجيبوا حلويات في البيت، همنع اللي في البيت كلهم ان هم. المهم قلت له معلش خدني على قد عقلي ووقف لي الدواء. قال لي اوقفه بالتدريج ازاي؟ لان طبعا الحاجه دي ما بتوقفش مره واحده يا جماعه، واحد يغلط الغلطه دي. والغريبه ان انا لما وقفته بقيت احسن، فده شيء غريب ومريب. وده برضو مش معناه انك انت او انت وصل مرحله انك بداتي تاذي نفسك، او يعني وصل مرحله انت تعرفي انك خلاص مش متحمله انك ما تبدايش ادويه. لا، الادويه مهمه، الادويه مهمه وخصوصا في المرحله الاولى. تمام. بس ده كل حاجه كنت عايزه اقولها. واهم حاجه بقى على فكره انا نسيت اقولها لكم، والفيديو ده اتصور بعد الفيديو، رجعت جبت العده تاني وصورتها لكم بالليل. هي اهم حاجه وعايزه لها فيديو لوحدها، الصحيان بدري. حاولوا ان انتوا تصحوا بدري، لان الافكار المهببه دي بتهاجمنا اكتر بالليل، وهرمونات الجسم بتبوظ اكتر بالليل، نبقى عرضه اكتر لكل الامراض لما نكون قلبين زي الوطويط وسهرانين بالليل وصاحيين ونايمين الصبح. انا كنت بصحى الساعه 5 الفجر، وفعلا فعلا البركه في البكور. فعلا فعلا انتوا هتحسوا بتغيير في حياتكم. انتوا عارفين العناوين بتاعت حاجه عملت عاده جديده عملتها وغيرت حياتي وانتوا والله العظيم ما بيبالغوا، والله ما بيبالغوا. انا كنت من الوطويط البومات بتوع بالليل، يحبوا اكتر بالليل، احب اركز اكتر بالليل. بس لا، جربوا ان كنتوا تخلوا يومكم زي سنه ربنا كده، زي النهار بتاع اللي احنا الناس اللي بتشتغل فيه، وبالليل ننام. جربوا تمشوا على الطبيعي وما تعندوش، ما تخلوش جسمكم يعاند. يعني اصحوا 5 الفجر، 6 الصبح بالكتير في الاول، بس هتبقوا كارهين نفسكم. بس بعد كده والله العظيم لما هيجي عليكم يوم مش صاحيين فيه بدري، هتحسوا ان اليوم ده ضاع. تحسوا في الايام اللي انتوا بتصحوا فيها بدري ان انتوا بتعملوا حاجات عمركم ما كنتوا تتخيلوا ان انتوا تلحقوا تعملوها اصلا. تمام. يا رب اكون فدتكم باي حاجه. لو الفيديو عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك وشير، يا ريت. سلام.